لحظة واحدة. هو الماتش ده كله يتلخص في كلمة واحدة: أليسون بيكر. بس هو كده، شكرا، انتهى الموضوع وممكن اقفل الحلقه على كده واتكل على الله امشي، لان حرفيا مفيش اي كلام اتقال. الماتش كان ماشي عظمه زي الفل من فرقتين هنا وهنا. السيتي فيلسوفنا الجميل جوارديولا بطل يتفزلك وبطل يضيف الاضافات والتاتشات بتاعته في الملعب، وعلى الناحيه الثانيه كلوبها يعني الفريق ماشي حاله والدنيا كويسه، وتحس ان هو عايز يعوض الاخفاقات اللي عملها ليفربول قبل هذه المباراه، لغايه لما قرر بقى احسن حارس في العالم في 2019 ان هو يحط التاتش بتاعه، ويا ريته حطه. هو حط التاتش، ادى 50 نقطه للسيتي عشان السيتي يتصدر بفارق 15 نقطه عن ليفربول، غريم الاعوام السابقه. اللي السنه دي ممكن تلاقي ليفربول عادي جدا طالع من التوب فور وبيتكلم بقى في المركز الخامس والسادس، وبيتكلم على مشاركه في دوري الابطال السنه الجايه. يا ترى هيشارك ولا مش هيشارك؟ والقصه اللي ممكن تحصل لو استمر ليفربول بهذا المنوال مع يورجن كلوب، اللي انا ملاحظ ان هو بيهد اللي هو بناه، واللي انا ملاحظ ان هو مع التيم السنه دي عنده باد لك وعنده سوء حظ كبير جدا. وعلى ناحيه ثانيه عنده مشاكل جوه الفريق اللي لازم يحلها. اما على الناحيه الثانيه النهارده حرفيا بنتكلم على مدرب جوارديولا يستاهل العلامه الكامله. جوارديولا النهارده بطل فلسفه. جوارديولا يا جدعان، في حاجه غريبه في الكوره النهارده بتحصل يا جماعه. النهارده جوارديولا بطل فزلكه عشان كده قدر يفوز. اما على الاثنين العرب فاحنا هنتكلم في كل حاجه، بس ادي لايك يا معلم الحلقه كده، وانزل اعمل سبسكرايب للقناه لو مش عامل، وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. وتعالى نرغي في المباراه اللي كانت ماشيه عظمه، وانا برضو مستمر انها كانت ماشيه عظمه لغايه لما تدخل الحاج أليسون بيكر واهدى الفوز للسيتي. حرفيا احنا بنتكلم النهارده ان مبدئيا الاثنين العرب ما ادوش حلو النهارده، سواء صلاح او على الناحيه الثانيه محرز استهلكوا تقييم 6.6 و6.5، الاثنين من هو سكورد من الموقع العالمي للتقييمات، لان الاثنين حرفيا النهارده يعني الاداءات كانت متوسطه، ما كانتش ترتقي حتى لفوق المتوسط، والاثنين ما قدروش انهم يضيفوا الاضافه الفظيعه. طبعا صلاح النهارده جاب ضربه جزاء، هي على فكره غطسايه، يعني بص يا ابو صلاح انت مصري وحبيبي وعلى عيني وعلى راسي، ولكن هي غطسايه. على الناحيه الثانيه النهارده محرز زي ما شفنا ما قدرش ان هو يعمل الاضافه الكامله قوي، وفودن لما نزل لا كان مولع الدنيا في الجبهه بتاعت محرز بشكل كبير قوي. وعلى ناحيه ثانيه احلى لقطه بالنسبه لي في المباراه للاثنين العرب النهارده هي اللقطه اللي جمعت الثلاثه الافارقه بقى، ماني وصلاح ومحرز في نهايه المباراه، ومحرز بيواسي اخوه صلاح بعد هذه المباراه اللي بتقرب محرز وبتقرب السيتي من اللقب، اللي هيقدر يبقى محرز خد اللقب 3 مرات، واللي هيضيفوا السيتي الى جعبته بعد غياب السنه اللي فاتت. وصلاح كان شكله طبعا متضايق جدا بعد اللقاء ده. الكلام على العرب، تعالى نتكلم في المباراه واللي حصل فيها النهارده. حرفيا النهارده احنا شفنا السيتي بادئ زي يعني البدايات العاديه بتاعته الفتره الاخيره من غير مهاجم، لان طبعا خيسوس كان قاعد على الدكه، فودن هو كان المفروض ان هو يعني مهاجم وهمي، وعلى الناحيه الثانيه محرز يمين وستيرلينج شمال، ونفس الطريقه اللي بيلعب بيها جوارديولا اخر فتره. على ناحيه ثانيه ليفربول بادي بضغط عالي جدا على السيتي، وقادر ان هو يحصره في المناطق بتاعته، قادر ان هو يضغط عليه بشكل كبير جدا ويخليه اول 10 دقائق مش عارف يخرج بالكوره اطلاقا، مش عارف يتحرك من منطقه ال 18 او يعدي نص ملعبه. حرفيا ضغط كبير جدا بتحس ان فيها الجميل في نص الملعب، تيجو الكانتارا وجونز وكمان صلاح وكمان ماني في ناحيه الهجوم، كلهم بيهجموا على حامل الكوره. حامل الكرة كان بيلاقي لاعب واثنين وثلاثة واربعة بيجوا عليه وبيروحوا بيحاولوا يخطفوا الكرة منه عشان يعملوا الضغط العالي اللي متعود عليه ليفربول ونفس اسلوب يورجن كلوب. لكن على الناحية الثانية السيتي ما استسلمش، السيتي قدر ان هو بعد شوية يطلع من الضغط ده ونشوف الآية بتتبدل، والناحية الثانية السيتي هو اللي بيضغط ليفربول، السيتي هو اللي بيخلي ليفربول عنده صعوبات في الخروج بالكرة وتمرير الكرة والخروج من منطقته، وهو اللي بيضغط. الضغط شوية هنا وشوية هنا، ضغط عالي من هنا وضغط عالي من هنا، وتبادل في الفرص اللي ما كانتش خطيره قوي. يعني شوط كان مثير جدا سريع جدا في كره رايحه جايه، ولكن حرفيا تحس ان الموضوع 50-50 في كل حاجه، حتى في انعدام الخطوره. الشوط الاول الشوط الاول كانت شويه عند ستيرلينج شويه عند محرز، اللي كان الشوط الاول في بداياته مبشر نوعا ما، بعد كده نام شويه. وعلى الناحيه الثانيه الخطوره عند ليفربول كانت من الرفعات بتاعه ارنولد وبريتسون، اللي يعني مره جت صدفت كده مع ماني. الرفعات يعني صدقني الرفعات في ليفربول الفتره الاخيره بلا عنوان، يعني اللي هو بيرفعوا كده من اجل الايه، ان تيجي في اي حد، يعني اللي هو تيجي بقى الماني، تيجي الفيرمينيو، تيجي اللي تجيله. مفيش سترايكر صريح في قلب ال 18 بيقدر ان هو يحط براسه. لو تدخل ماني اوكي، ما تدخلش ماني الكره بتتكل على الله، ما بتوصلش لاي حد. حرفيا
ده ملخص الشوط الاول. شوط كان فيه تبادل ضغط، شوط كان فيه تبادل لعب، لغايه لما دخلنا الشوط الثاني شفنا جندوجان بيحط الجون الاول، وشفنا جندوجان بيدي الاسبقيه عن طريق الجبهه الشمال اللي فيها ستيرلينج، اللي عمل كل حاجه في الكوره ودخل بالكوره منطقه الجزاء، بعد كده اداها لجندوجان عشان يحط الجون على طبق من فضه. جندوجان الفتره الاخيره خلينا نثني عليه شويه، لان الراجل بيعمل بصراحه عظمه، الراجل بيضم من خط النص وبيعمل الزياده الهجوميه كما يجب ان يكون، وبيسقط بين الخطوط، وهي دي الوظيفه اللي بيفتقدها الناحيه الثانيه ليفربول، ان هو ما عندوش لاعب بيسقط بين الخطوط، ما عندوش لاعب بيسقط بين المدافعين بتوع الفريق الخصم. حرفيا ما كنتش بشوف ده خالص النهارده، على سبيل المثال عند تيجو الكانتارا او عند جونز او عند اي لاعب من لعيبه خط النص، اللي النهارده شفنا ميلنر بينزل ومش عارف مين بيطلع، يعني تغييرات عجيبه النهارده حرفيا من كلوب في الشوط الثاني، ويعني حرفيا تغييرات قلبت المباراه، مع الموضوع اللي عمله بعد كده اليسون بالبساطه العجيبه اللي هو عملها، اللي طيرت المباراه بشكل صعب جدا. حرفيا احنا بنتكلم ان الشوط الثاني خلاص هدف المبادره، خلاص بعد كده هدف التعادل لصلاح بالغطسه اللي عملها، اللي هي غطسه شرعيه وهي تحايل وذكاء في اللعب، انا مسميها كده معلش. فحرفيا الراجل بعد التعادل كان المفروض بقى ان انت خلاص، يعني ان انت بتحاول ان انت ايه، تسعى للتاني، وبتحاول ان انت تعمل كوره تجيب لك الهدف التاني. فمش شرط ان انت تعمل كوره تجيب لك الهدف التاني ان انت تبني من ورا. دي الغلطه النهارده بتاعت ليفربول. ليفربول النهارده في الشوط الثاني عنده لاعب او عنده حارس ما بيعرفش يلعب برجله، عنده حارس بعيد ما كانش بيشارك. على الناحيه الثانيه عنده حارس ممكن يكون اليوم بتاعه قافل، اللي هو طبعا اليسون بيكر. الحارس اللي النهارده بسبب ان في ضغط عالي من اللعيبه بتاعت السيتي، ان في كم من اللعيبه زي جاندوجان وزي فودن وزي ستيرلينج وزي غيرهم بيضغطوا على حامل الكوره بتاع السيتي بتاع ليفربول، قدر ان هو النهارده يعني يعمل اخطاء كارثيه. خطا مره بجون، خطا تاني بجون، بعد كده خلاص الموضوع بقى مستباح، ودخل التاني والتالت والرابع واتغلبت سكور. حرفيا لما يبقى في ضغط عالي ما ينفعش ان انت تلعب من ورا وتبني وتعمل بيلد اب، العب كور طوليه، العب على الاطراف، اعمل اي حاجه الا ان انت تلعب من ورا وتحضر بالطريقه البطء الكبير اللي كان بيحضر بيه ليفربول. ده احدى اسباب الهزيمه النهارده، مع اخطاء اليسون بيكر اللي تمثل تقريبا 50 او 60% ويمكن اكتر كمان في هزيمه ليفربول النهارده. الهزيمه اللي اتمنى ان ليفربول يعديها، لان هو فريق كبير، ما ينفعش انت الموسم دون شايل 5 هزايم 7 تعادلات 12 تعثر، كتير قوي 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 على الفريق دون في هذا الموسم. على ناحيه ثانيه السيتي تعافى معافاه كامله جدا جدا، وينقصه ان محرز يفوق شويه. انت خدت فرصه حلوه النهارده قدام ليفربول، خدت فرصه عظيمه جدا جدا جدا، لابد ان انت تحافظ عليها لغايه اخر الموسم، ولغايه لما انت تشوف نادي تاني او تنتقل لنادي تاني. لازم كل فرصه تجيلك تمسك فيها بايديك واسنانك. يا محرز انت فخرنا، انت وصلاح. ويعني كان نفسنا يعني نفتخر كده باداء احلى النهارده، ولكن جايات اكتر من رايحات، ونشوف ماتشات ان شاء الله كتيره وجديده. معاكم احمد حمدي، ديلي كوره، نشوفكم ان شاء الله على خير في حلقات تانيه كتير. مع السلامه.